السلام عليكم شباب، بنات، شلونكم حبايب قلبي؟ ان شاء الله بخير، يا رب تكونوا بألف صحة وسلامة. طبعا اليوم جيتكم بشرح جديد، شرح جدا رائع، طبعا راح يعجبكم، حبيت اشاركه وياكم. الشرح هذا شباب يمكنك من الحصول على رصيد مجاني على خطك ادعم بالعراق وبجميع انحاء العالم، الدول العربية او الدول الباقية. طبعا شباب التطبيق جدا سهل، راح اترك لكم رابط التطبيق اسفل الفيديو. راح نباشر بالشرح شباب، ما احب اطول عليكم. راح نتوجه الى التطبيق. هذا هو التطبيق شباب. اول ما راح تفتحه شباب راح يطلب منك رقم عادي، انت اكتب اي رقم فقط للتفعيل البرنامج بيه، مو اللي راح يوصل لك عليه الرصيد. اول ما تفتحها شباب راح يظهر لك الواجهة بهالشكل هذا. التطبيقات طبعا، راح يعطونك هم هنا 50 نقطة، ال50 من خلال جمع نقاط وتستبدلهن برصيد. فهاي عندك 50 نقطة، اول ما راح تفتح ينطيك 50 نقطة. فهنا عاد التحميل يقول لك ليس هناك اي تطبيقات، باكر انت حاول، خلال كم يوم انت تدخل بيه مثلا، فهو خلال ساعة ساعتين يطلع لك تطبيقات تقدر تحملها وتحصل على نقاط. هنا العروض، مكافآت يومية، نشوف المكافآت اليومية. اليوم الأول 1 رصيد، مكافآت التالية متاحة في 2 ساعات. طبعا هاي يعطيك يقول لك اليوم الثالث، اليوم الأول، فقط بعد ساعتين ينطيك رصيد أو ينطيك مكافآت. طبعا ينطيك رصيد يقول لك ادخل الرقم. راح أعلمكم هسه، أنا راح أشرح لكم شلون تحول الرصيد أو، تسحب الرصيد على خطك. طبعا هاي مكافآت. نجي على الجوائز الوفاء، لا تتوفى تطبيقات، لا توجد تطبيقات. طبعا المقاطع الفيديو ليس هناك أي إعلانات. طبعا هو يطلع لك إعلانات ويطلع لك مشاهدات ويطلع لك، فشاهد إنه تربح رصيد أو تربح مشاهدات، العفو، تربح نقاط. قم بدعوة أصدقائك. طبعا شباب إذا سويت دعوة لأصدقائك فراح تستفاد أنت 10% من اللي يحصلونه هم من جمع نقاط هم، فراح يجوك أنت 50 نقطة إلك وخمسين نقطة إله، وراح كل ما هو يربح، صديقك رصيد فيجيك 10% منه، من الرصيد اللي هو جاي يربحه أو من النقاط العفو. تقدر تسوي دعوة، تضغط على دعوة تقدر تسوي دعوة. طبعا، شراء الرصيد لا، هاي اتركها. بعد ما جمعت نقاط شباب تضغط على هذا السهم، هذا السهم تضغط عليه، راح يقول لك المشغل اختر الدولة انت مالتك، دولتك. فتختار الدولة، البلد، نعم البلد، تختار البلد شباب. فتكتب إذا حاب تكتب بدل ما أنت تبحث. عفوا شباب، خلينا نبحث. طبعا هاي طلع عندنا العراق مثل ما شاهدتوا، يدعم العراق، يدعم اي بلد طبعا، كافة البلدان. يظهر لك هنا اسيا سيل، طبعا، ما يدعم جميع الخطوط بالعراق، فما اعرف انا باقي الدول، يدعم فقط اسيا سيل مثل ما جاي تشوفون. فشو يقول لك هنا شباب؟ لازم تجمع 10,000 نقطة. لازم تجمع 10,000 نقطة وتحصل على 6,000 رصيد مجاني. لاحظوا هنا تحصل على 6,000 رصيد مجاني. طبعا ما اعرف انا راح يدوزوا لك اياهم، كارت تعبئة من الشركة، فانت تعبيه او تحويل، فما اعتقد تحويل لان هو هذا المطور التطبيق او النظام هذا فمن غير دولة، فاعتقد راح يرسلوا لك اياهم، هم عندهم اتصال وعندهم، تواصل مع شركة اسيا سيل، اللي هيك خلوا فقط اسيا سيل. فاكو مصادقة بينهم. فانت هم يرسلوا لك الكارت، على من خلال رقم او اسم، زين يوصل لك الكارت، فانت. تكتبه بجهازك وتعبي خطك. تجمع 1000، 10,840 نقطة، 10,840 نقطة، okay. وتحصل تضغط على متابعة، وراح يتم اول شي تكتب الرقم هنا اللي حاب تحول الرصيد، okay، وتضغط على متابعة. طبعا جدا سهلة شباب، 10,800 نقطة، يعني لا تشوف لان هواي، لان اكو هسه العروض تطلع لك بالتطبيقات. يعني لاحظوا طلعت لنا تطبيق الان، طلع لنا تطبيق 75 نقطة يعطيك عليه، فتقدر تضغط عليه. okay شباب، ما حاب اطول عليكم، فتقدر تضغط عليه انت وتحمل التطبيق، okay، وراح تحصل على 75 نقطة. فتقدر انت من خلال يعني اذا تريد تكسب اكثر فادعو اصدقائك، سوي دعوة لاصدقائك، فمن خلال هذا الشيء هم راح يحصلون يستفادون وانت راح تستفاد. طبعا لهنا اتمنى عجبكم الشرح. لا تنسون الاشتراك بالقناة، زائد like، وانتظرون الشروحات القادمة ان شاء الله. محضر لكم اجمل الشروحات واجمل التطبيقات اللي ما حد ناشرها على اليوتيوب. انتظرون الشروحات القادمة، لا تنسون الاشتراك بالقناة، زائد like. مع السلامة.